متابعينا ومتابعي اليوم السابع اهلا بيكم. احنا متواجدين داخل مستشفيات جامعه بني سويف، احد اكبر المستشفيات في صعيد مصر اللي بتقدم الخدمات الطبيه مش لاهالي محافظه بني سويف فقط، بل لاهالي محافظه بني سويف ومحافظات الصعيد وخاصه المحافظات المجاوره. اليوم محافظه او مستشفى جامعه بني سويف اعلنت عن اجراء اول عمليه اصلاح لاعوجاج في العمود الفقري. احنا بيسعدنا ان يكون معانا الاستاذ الدكتور محمد شعبان، استاذ جراحه المخ والاعصاب والمدير التنفيذي لمستشفيات جامعه بني سويف. اهلا بحضرتك يا دكتور محمد. يا ريت تكلمنا عن العمليه الاول، ظروفها كانت ازاي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. المستشفيات في الفترة الأخيرة بنحاول نعمل حاجة اسمها أبجريدنج، تطوير الخدمة الطبية في كل التخصصات مش في جراحة الأعصاب بس، بحيث نعرف نعمل كواليتي أو خدمة عالية للمرضى بتاعنا. توجيهات سيادة الرئيس إن إحنا نضغط على كل العيانين وكل الإمكانيات تبقى متاحة لينا في أي فترة من الفترات بحيث نعلى بالجودة. فالحمد لله استطعنا في الفترة الأخيرة إصلاح اعوجاج بالعمود الفقري. دي عملية معقدة محتاجة بعض الديناميكيات شوية والإحداثيات والفكر الهندسي شوية، لأن احنا نرد العمود الفقري لوضعه الطبيعي. العملية دي تكنيكال بيبقى فيها صعوبات كثيرة، والحمد لله نجح فريق طبي في إصلاح هذا الاعوجاج ورد العمود الفقري لوضعه الطبيعي، والمريض الحمد لله بحالة جيدة وموجود عندنا في المستشفى بيتمشى. كان عنده إعاقة حلقية ونسبة انحناء تصل ل60-70%، وهي شابة صغيرة السن، وبفضل الله عز وجل مع توفير جميع الإمكانيات الخاصة بالمستشفى وتعامل معالي الوزير الدكتور منصور حسن في الارتقاء بالخدمة الطبية، استطعنا الحمد لله إجراء هذه الجراحة النادرة، ونوعد الجميع باستكمال هذه المسيرة خاصة في جراحة الأعصاب. يعني ان شاء الله نقول ان دي بشرة خير لاهالي محافظة بني سويف، ان المواطنين اللي بيعانوا من الامراض، من المرض ده نستقبل جميع المواطنين اللي عندهم اعوجاج. في اكتر سنتر بيشتغل في المنطقة دي بيبقى عددهم قليل شوية، والناس اللي بتعرف تشتغلها برضه قليلين شوية. الحمد لله قدرنا عن طريق خبرات متوارثة ان احنا ننجح في هذه العملية، ونقدر الحمد لله يبقى عندنا سنتر كامل لاستقبال هذه الحالات. الفترة الأخيرة مستشفى جامعة بني سويف يعني شهدت طفرة، وكمان العمليات اللي من نوع الفريد اللي مش موجودة في المستشفيات الحكومية بدأنا نشوفها إنها تكون موجودة داخل مستشفيات جامعة بني سويف. هل ده الإطار اللي هتمشي عليه المستشفى الفترة القادمة إن شاء الله؟ والله الحمد لله احنا دايما الفكر العلمي والفكر الطبي هو اللي موجود في مخنا. ومعالي الوزير الدكتور منصور حسن دايما يدفع في هذه القصة بشكل جامد جدا، وعنده هوب كبير ان مفيش اي عيان يخرج من محافظة بني سويف او المحافظات المجاورة يروح القاهرة، وده اللي بنسعى له دايما. عشان كده بنحاول نرتقي بجميع التخصصات. بجميع التخصصات بنعمل افضل واعلى جودة ممكنة، وبالتالي اتجهنا لجراحة المناظير في العمود الفقري، جراحة المناظير في البطن، جراحة المناظير في الجهاز الهضمي، جراحة المناظير في المسالك البولية، ودي حاجات تكنيكال ممتازة جدا وعالية جدا. قسم للتفتيت، قسم للأجنة، حل الأجنة، أقسام جديدة كلها مستحدثة. يعني الفكرة كانت مش موجودة، احنا بنستحدث ما هو جديد. والحمد لله في جراحة الأعصاب ما هو جديد، فيها مناظير المخ، فيها إصلاح اعوجاج في العمود الفقري، في جميع التخصصات عشان ما نهدرش أي قسم في جديد. فاحنا نسعى دايما للجديد عشان نعمل كواليتي عالية، يعني خدمة طبية ممتازة. أكيد. دكتور محمد، إحنا بنشكرك. متابعينا متابعي اليوم السابع، ده كان لقائنا مع الأستاذ الدكتور محمد شعبان، أستاذ المخ والأعصاب والمدير التنفيذي لمستشفيات جامعة بني سويف. كلمنا النهارده عن إجراء جراحة لأول مرة أو داخل مستشفيات جامعة بني سويف، وهي جراحة إصلاح اعوجاج في العمود الفقري لإحدى الحالات الموجودة داخل المستشفى. كنت أنا معكم هاني فتحي من اليوم السابع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.